بسم الله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله. اللهم بارك وزد في ذلك. كوبلا ديال الكناريوس الاخوان، بغيت غير نولعكم فيها وبغيت نطلب منكم واحد الحاجة، لان ان شاء الله هذا الفيديو الاخوان غادي نديرو في الصفحة الثانية ديالي، يعني مكتوبة فيها الصحراوي pigeon décor numéro 2. انكم راكم عارفين الاخوان دائما تيوقع لي هذا المشكل ديال الصفحات، راه الصفحة الرابعة هذه اللي كندير. فاللي عزيز عليه المحتوى ديالي واللي كيبغي يتفرج في الفيديوهات ديالي وبخاطرو يتابونا في هاد la page الاحتياطيه باش لعل وعسى تسد وحده تبقى وحده. هذا هو الهدف علاش درت انا هاد الفيديو واختاريت نولعكم بهاد الكوبله، واخا الشمس ما معاونانيش. المهم غنولعكم ان شاء الله في هذا الفيديو بجوج كوبلات ديال الكناريوس ديالي اللي تنخدم بهم. هادو ان شاء الله راني دايرهم زعما على اساس انني نبيع وليداتهم، تبارك الله ما شاء الله. الذكر راه من الانتاج ديالي 2022 فيه bague adresse ديالي، والانثى خديتها على واحد العشير، تبارك الله ما شاء الله. الاخوان كوبله في المستوى. ما غنطلب منك اخويا المولوع على j'aime لا commentaire لا حتى شي حاجة، تابونا في هاد la page الا انت بغيتي. انا الحمد لله فاش تسدات لي هاد la page ورجعات، شحال من واحد قال لي غبرتي، شحال من واحد، يعني صراحة واحد الكلام جميل اللي فرحني. هادوك الناس اللي تنهضر معاهم دابا، الا بغيتي تابونا في هاد la page هادي ال numéro 2، مرة غنبقى نلوح فيها فيديو غير باش تبقى احتياط وصافي. وتنصح اي واحد عنده page فيسبوك ديال الحمام حتى هو يدير نفس الشيء وما يعولش على واحد la plateforme. دير يوتيوب، دير تيك توك، دير كدا، دير فهمتي، يعني en même temps انا كنطلب طلب وكنفسر علاش ويعني وباغي الخير لكلشي، ماشي باغي الخير ليا غير انايا. دير اخويا حتى نتايا صفحة احتياطيه ودير في يوتيوب ودير باش لعل وعسى تسد لك واحد la plateforme ما صافي ماشي يحبس لك تحبس لك الامور ديالك. والسلام عليكم. غنولعكم دابا في واحد الكوبلاكه ديال الكناريوس اخرى جميلة حتى هي، تشوفوها، خليكم معنا. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. الله الابيض، ايش شوفوا في الحمام ابيض، سبحان الله عندها واحد الرونق خاص، تبارك الله ما شاء الله على الاخوان، اللهم بارك. كوبله جميلة ديال الكناريوس بيضاء، الله يصفي قلوبنا وقلوب كاع المسلمين اجمعين ويجمعنا على الخير. الاخوان راه لن يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. هذا الكلام راه كنذكر به نفسي وكنذكروا به الناس، لعل وعسى شي واحد يسهى ولا ينسى. انا عاوتاني الاخوان نفس الموضوع اللي قلت لكم. هاد la page هادي اللي غنحط فيها هاد الفيديو راها صفحة احتياطيه ديالي، دخل اخويا المولوع تابونا فيها الا كيعجبك المحتوى ديالي وبغيتي تعاونني، دخلت تابونا فيها. راه ما غنبقاش صراحة يعني دائما نلوح فيها فيديوهات، خطره باش لعل وعسى تسد صفحة تلقى عندك صفحة احتياطيه. ولا انت نتايا كدير عندك page فيسبوك ديال الحمام ولا شي لعيبة، دير اخويا نفس الشيء فهمتي، ودير page يوتيوب خاطر غير مرة لوح فيها فيديو، لان صعيب شوية باش الفيديو في اليوتيوب كيبغي بزاف connexion وكيبغي، وكل plateforme عندها قوانين ديالها وعندها خدمة ديالها وعندها شروط وعندها، يعني صراحة راه ماشي ساهل باش تبقى تنوع في les plateformes وتخدم في التيك توك وكذا، راه ماشي ساهل. ولكن مرة فيديو طلع لي زوين جاب مشاهدات بزاف، لوحو في يوتيوب، لوحو في تيك توك، لوحو في انستغرام فهمتي، وخدم والله يسهل عليك اخويا المولوع. وكما قلت لكم انسان يبغي الخير لراسو والناس. يلا تحياتي.